السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم مجددا. اليوم سننهي عمل هذه المفرشة المميزة. وقبل أن نبدأ تفضلوا بالاشتراك في القناة ولايك إذا عجبكم الفيديو، وأهم شيء تفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل جديد، ولا تنسوا مشاركة الفيديو لإفادة الآخرين. بسم الله. اليوم سنرى كيف نصل أو نربط هذه القطعة الصغيرة مع القطعة الكبيرة، ولكن وقبل أن نفعل ذلك علينا أولا أن نكرر الدور 13 حول هذه القطعة الصغيرة. سنأخذ اللون الأخضر ونبدأ بعقدة على الخيط بهذا الشكل، ثم سنبدأ هنا في وسط غرزة الصدف، ندخل الإبرة ونسحب هذه العقدة. سنكرر فقط الدور 13 ثم نرتفعه ب4 سلاسل، وهذه تعتبر عمود بلفتين، ثم سنشتغل في نفس الفراغ عمودين بلفتين. واحد، اثنان، ثم نرتفع بسلسلتين، ثم عمودين 3 أعمدة بلفتين في نفس الفراغ. واحد وثلاثة، وسنحصل على غرزة صدف في بداية هذا الدور. ثم سنرتفع ب6 سلاسل، 1 2 3 4 5 و6، ثم حشوة في غرزة الحشو التالية مباشرة. ثم نعود ونرتفع ب6 سلاسل، 1 2 3 4 5 و6، وسنكرر مباشرة إلى وسط غرزة الصدف، وسنكرر نفس طريقة غرزة الصدف، 3 أعمدة بلفتين، نرتفع بسلسلتين، 3 أعمدة بلفتين في نفس الفراغ. بعدما ننتهي من غرزة الصدف نعود ونرتفع ب6 سلاسل، ثم حشوة في غرزة الحشو التالية. ثم نعود ونرتفع ب6 سلاسل، وسنكرر نفس هذه الطريقة حتى نهاية هذا الدور. وفي نهاية الدور سنرتفع ب6 سلاسل ونقفل بمنزلقة في السلسلة الرابعة التي بدأنا بها الدور. والآن سنبدأ بالدور 14، ومع الدور 14 سنصل هذه القطعة بالقطعة الكبيرة، وسيكون بهذه الطريقة. سنرتفع بسلسلة واحدة، غرزة حشو في نفس هذه الغرزة، ثم سنشتغل غرزة حشو في الفراغ الموجود بين العمود الأول والعمود الثاني، ثم غرزة حشو في غرزة العمود الثاني، ثم غرزة حشو في الفراغ الموجود بين العمود الثاني والثالث، ثم غرزة حشو في غرزة العمود الثالث، والآن وصلنا هكذا إلى وسط غرزة الصدف في الفراغ المكون من سلسلتين. سنشتغل فيه بهذا الشكل، حشوة، نرتفع بسلسلة، ثم سنأتي بالقطعة الكبيرة هنا في أي زاوية
وفوق غرزة الصدف يوجد لدينا فراغ مكون من سلسلتين. سندخل الإبرة في هذا الفراغ هكذا من الخلف، ونشتغل منزلقة فقط. بهذا الشكل. ثم نرتفع بسلسلة، ثم نعود مرة أخرى إلى نفس الفراغ الموجود في القطعة الصغيرة ونشتغل فيه حشوة. ثم نعود وسنكرر الدور الرابع عشر كما فعلنا هنا في وسط هذه الزهرة بنفس الطريقة. لدينا هنا 3 أعمدة، سنشتغل غرزة حشو في العمود الأول، غرزة حشو في الفراغ الموجود بين العمود الأول والثاني، ثم غرزة حشو في غرزة العمود الثاني، غرزة حشو في الفراغ الموجود بين العمود الثاني والثالث، ثم غرزة حشو في غرزة العمود الثالث بهذا الشكل. ثم سنشتغل غرزة حشو في 6 سلاسل متتالية كما فعلنا في الدور الرابع عشر، 1 و6. ثم سنترك غرزة الحشو وننتقل مباشرة إلى السلاسل ال6 التالية، وبنفس الطريقة سنشتغل داخل كل سلسلة غرزة حشو واحدة. واحد و6، ثم إلى غرزة الصدف، وبنفس الطريقة سنكرر. لدينا هنا 3 أعمدة، سنشتغل غرزة حشو في كل عمود، ولدينا أيضا فراغين، سنشتغل أيضا داخل هذه الفراغات غرزة حشو. نحن نكرر فقط نفس طريقة الدور الرابع عشر التي اشتغلناها هنا سابقا في هذه القطعة الكبيرة بنفس الطريقة. ثم إلى وسط غرزة الصدف، وبنفس الطريقة سنشتغل غرزة حشو، نرتفع بسلسلة، ثم سنربط هذا الطرف بالطرف الثاني مباشرة أو بالزاوية الثانية. هنا ربطنا الزاوية الأولى، سنربط أيضا الزاوية التالية مباشرة. سندخل الإبرة هنا في الفراغ الموجود المكون من سلسلتين والموجود فوق غرزة الصدف من الخلف، سندخل الإبرة ونشتغل منزلقة. ثم نرتفع بسلسلة، ثم سنعود إلى نفس الفراغ الموجود في القطعة الصغيرة ونشتغل فيه غرزة حشو، ثم إلى الأعمدة الثلاثة وسنكرر نفس الطريقة. ثم سنشتغل غرزة حشو في 6 سلاسل متتالية، نترك غرزة الحشو التالية كما فعلنا هنا سابقا، ثم إلى الزاوية التالية، وبنفس الطريقة سنربط هذه الزاوية بالزاوية التالية مباشرة. وبعد التكرار يكون قد ربطنا الزاوية الثالثة كما فعلنا سابقا. وبهذه الطريقة سنجمع القطعة الصغيرة بالقطعة الكبيرة في 3 زوايا متتالية كما رأينا سابقا. والآن سنعود إلى القطعة الصغيرة وسنكمل الدور الرابع عشر حول هذه القطعة الصغيرة حتى نهاية الدور. وفي نهاية الدور سنقفل بمنزلقة في أول غرزة حشو بدأنا بها الدور. نرتفع بسلسلة ثم نقص الخيط. والآن سنبدأ بإضافة القطعة الأخرى بنفس الطريقة التي أضفنا فيها القطعة الأولى، وسنبدأ أيضا بنفس الطريقة. ثم أولا سنضيف القطعة الثانية إلى القطعة الأولى وستكون هنا،
هنا هذه الزاوية الثالثة التي ربطنا فيها القطعة الأولى بالقطعة الكبيرة، سنعد هنا من بعده 1 2، وسنبدأ في هذه الزاوية. سنربط القطعة الثانية بالقطعة الأولى بنفس الطريقة السابقة. سنشتغل في وسط غرزة الصدف حشوة، نرتفع بسلسلة ثم إلى هذه الزاوية الموجودة في القطعة الأولى، وفي الفراغ المكون من سلسلتين سندخل الإبرة ونشتغل منزلقة. ثم نرتفع بسلسلة، نعود إلى القطعة الثانية وحشوة في نفس الفراغ. بهذا الشكل سيكون ربطنا القطعة الثانية بالقطعة الأولى أولا، ثم سنكمل بنفس الطريقة التي فعلناها هنا سابقا، وسنصل هذه الزاوية الثانية بالزاوية الثانية الموجودة في القطعة الأولى بنفس الطريقة. وبعدما نكرر ونربط الزاوية الثانية، سنبدأ بربط القطعة الثانية بالقطعة الكبيرة كما فعلنا سابقا بالقطعة الأولى. سنربط القطعة الثانية في 3 زوايا متتالية هكذا بنفس الطريقة. كل قطعة صغيرة سنربطها بالقطعة الكبيرة في 3 زوايا متتالية. سنكرر ثم نعود إليكم. وبعدما ربطنا القطعة الثانية بالقطعة الكبيرة في 3 زوايا متتالية، سنعود ونكمل الدور 14 حول هذه القطعة الثانية كما فعلنا بالقطعة الأولى. وهكذا سيتم إضافة هذه القطعة الصغيرة إلى هذه المفرشة بنفس الطريقة. سنبدأ أولا بربط القطعة الصغيرة بالقطعة الصغيرة السابقة، سنربطها في زاويتين متتاليتين، ثم سنربط القطعة الصغيرة في 3 زوايا متتالية بالقطعة الكبيرة. سنكرر نفس هذه الطريقة في إضافة بقية القطع الصغيرة. وشكرا جزيلا لكم على المشاهدة، وإلى لقاء آخر مع فيديو جديد وعمل مميز بإذن الله، ودمتم في حفظ الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.